بيجامة جديدة وحلقة جديدة ولسه مخنفة، بس هعملها من سنة أولى جواز من قلب الكنبة. الراجل من حقه ما يبقاش في حد مركز في حياته. يعني لو جيت كده قلت لأي راجل متجوز ايه رأيك اما تسافر سفرية لوحدك وترجع ما تلاقيش المدام ضاربة بوز، ولا لمت العيال وراحت عند امها، ولا سرقت باسورد الفيزا بتاع حضرتك وماشية في اجراءات الطلاق، ولا عملت جروب على الفيسبوك سمته ضحيت عشانه بكل حاجة وسابني وسافر. ان يشتري حاجه جديده لنفسه من غير ما حد يقول له جبتها ليه ومنين وبكام وازاي وما جبتليش زيها ليه، الانيل يعني. حتى لو حضرتك جبت علبه سجاير وانا مش مدخنه، معلش مراتك بقى، احنا لازم نشارك بعض. عيد ميلاد لواحد صاحبه، فرح لحد من قرايبه من بعيد قوي، الحاجات اللي هم ما بيصدقوا يفك فيها عن نفسهم واحنا لازقين فيهم برضو، بندفع ميك اب وفستان وبنزهق هناك وما بناكلش عدل. نعرف البنات اللي كانوا عينوا منها وبنجيب اسامي الاكونتس بتاعتهم، غير ان احنا ممكن نبعت لهم من وراك موال. ده غير ان لو فرضنا وانا سمحت وتنازلت وخليتك تعمل الحاجات دي، اي غلطه هتتعمل طول سنين حياتك هتتقال جمله عظيمه جدا: انت نزلت على فكره مع صحابك وانا ما اتكلمتش. بص يا سيدي، عشان تخرج من الزنوقه دي، كل ما هتدي الست اللي معاك الثقة، كل ما هي هتديك حرية، كل ما هتحسسها انها ست الستات، كل ما هتخليك تعرف انت عايز على نفس الوزن والقافية، اقول لك تعرف عليها ستات انسى. كل ما هتعرف تخرج وتتبسط وعلاقتكم تبقى احسن. خلبوصه انت برضه. لكن الكلام اللي زي هي مين دي اصلا عشان تبعت لك، او رحت فين وجاي منين، صدقني الست دي لا فاضيه ولا ما وراهاش غيرك، لا لما تشتغل هتفك منك. انا ممكن في نص الميتنج ابص انت اونلاين والبت اللي احنا شاكين فيها اونلاين ولا لا، ونحسب كام دقيقه. بص يعني الشغل مش هيشغلنا. القصه كلها ان الست دي مش حاسه بالامان، ومن الاخر حاسه ان انت بتعمل حاجه من وراها. ليه؟ لان اللي معاه مش مكفيه. ليه؟ لان حضرتك اللي محسسها بكده، حضرتك محسسها انها مش كفايه. هما حاجتين هيخلوك تخرج مدى الحياه من غير ما حد يضرب لك بوز. اولا ان الست دي انت مش هتقفش عليها، يعني هي كمان هتخرج وهي كمان هتسافر وهي كمان هتشوف صحابها وهي كمان هيبقى ليها حياتها، لكن جو انت تقعدي وانا انزل، هي هتنزل او هتجيب اوبر وتنزل وراك تراقبك عادي. تاني حاجه، انت هتحسسها ان انت مش شايف غيرها. كذب، بس انت مش شايف غيرها. اسمع مني صدقني، اصل انت مش هتشوف تاني اصلا في حياتك لو هي عرفت حاجه او قفشتك يعني، فما تشوفش غيرها بس.